رمضان 30 يوم من الرحمة والطاعة، 30 يوم من الحب والتسامح. يا رب بحق شهرك الفضيل ارحم كل منا كان عايش مثل هالوقت وهالشهر الفضيل، وارحم من تحت القبور واغفر لهم يا رب. إذا خطينا شي يوم فأنت مسامح الكريم يا الله، وإن كسرت ذنبي فأنت أعظم يا رب. يا رب لا تحرمنا من لذة الرمضان وسماع الآذان والصلاة التراويح وتجمع الأحبة. يا رب ارفع عنا الوباء وادخل علينا رمضان بالخير والسلام والأمان يا رب.